اقرا قصيدة لوهي. ام لوهي؟ ام لوهي. لوهي شنو؟ ابن الها. اها. إيه. جيد. ام عندها ولد اسمه لوهي. من خيال الشاعر. إيه. لطيف. سدرة سومر ورث اجدادي، تعبوا بيها هواي وكبرت، كبرت صارت قد الدنيا رغم البيت شوية صغير، وكنا نغرقها بغيرة. كفو. سدرة سومر ورث اجدادي، تعبوا بيها هواي وكبرت، كبرت صارت قد الدنيا رغم البيت شوية صغير، وكنا نغرقها بغيرتنا. سقوة خير تثمر خير. نعم. بالموسم وبدون الموسم كانت سدرتنا معيشتنا، ما ننطر موسم هيجي. ومو بس إنه ها فيها مغطي العالم كله، وفوق اغصان السدرة مباوع ما نعرف عش كم طير. الله الله. يا سلام. هل قد ما ثمرت سدرتنا ضيعت هيبة كم بستان تحسدنا عليها الجيران، بيت فلان وبيت فلان وبيت فلان. عندنا ملوهي، وملوهي أحقر جارة، أحقر جارة تدس شنتها على أطفال الجيران توزهم على السدرة يشمرون حجار. اوف. رغم معيشتهم سدرتنا. عندنا ملوهي. عندنا ملوهي أحقر جارة، أحقر جارة تدس شنتها على أطفال الجيران توزهم على السدرة يشمرون حجار. رغم معيشتهم سدرتنا وما ناخذ منهم ايجار. الله. خربتنا. الله. عندنا ملوهي احقر جاره تدس شنتها على اطفال الجيران. كلها احنا ملوهي. اي والله خربتنا ويا العالم كلها، ويا العالم كلها، والعالم من تعاركنا عود ملوهي تصير ويانا، بس ملوهي اكبر شيطان ما كانت نيتها العالم، واحنا اصلا ما تهمنا العالم. يا سلام. خربتنا ويا العالم كلها، خربتنا ويا العالم كلها، والعالم من تعاركنا عود ملوهي تصير ويانا، بس ملوه اكبر شيطان ما كانت نيتها العالم، واحنا اصلا ما تهمنا العالم. بنادم من يكشخ باخوانه لتكتلك صدقوها اخواني وقاموا وياها يهدون، والعيون ملوهش ما طيح انا اسمعهم حل يصيحون. احنا اول بيت بديرتنا من جارتهم يتفرقون، وانا ايش قد قعدت وياهم قلت لهم بدموع العين خل نقعد نحفظ لمتنا لا نقعد نندم بعدين. غسلت ويمنا ماعين نتشكرها نرد الواجب، مو تاخذ مفتاح البيت وتتصرف بيه باللي يعجبها. قلت لك صدقوها اخواني وقاموا وياها يهدون، والعيون ملوهش ما طيح انا اسمعهم حلي يصيحون. الله. والاكبر احنا اول بيت بديرتنا من جارتهم يتفرقون، وانا ايش قد قعدت وياهم قلت لهم بدموع العين خل نقعد نحفظ لمتنا لا نقعد نندم بعدين. الله. غسلت ويمنا ماعين نتشكرها نرد الواجب، مو تاخذ مفتاح البيت وتتصرف بيه باللي يعجبها. لما نفرح تنصف شادر نحزن وتوزع شكلية، جاي تهد بالساس وباكر ما تنفع كلمة يا ريت. الله الله الله. دمعتك غالي. الله. جاي تهد بالساس وباكر ما تنفع كلمة يا ريت. بس اخواني، اخواني ولا سمعوني ومقتنعين بسم الحي. اي بالله. ورادونا نقسم سدرتنا من باب الديمقراطية، السدرة اللي تتمناها العالم ضيعناها شوية شوية. الصيت اللي كان بعز لمتنا هسه تفرقه وصار الصيت. الله. خل نحافظ على الساس الباقي ونبنيه لا ينهد البيت. الله. الله. الله يسلمك. الله يوفقك. صار لي قد ما سامع هيك شعر. دموعك غالية. وانا وايد آسف، صار لي أنا ما آسف. سامع هيك شعر. آسف جدا آسف. لا بس هو هذا دموع واقعنا. الأسف على اللي جاي يصير. شكرا فهد. الله يخليكم. شكرا لهذا الوعي بدي يكون من شاعر يعني اسف جديد على الساحة الشعرية وبهذا الوعي. نستمد الوعي من الوجع. الله ايه من الوجع. من الوجع ومن الواقع ايضا. نعم نعم.